السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي، قناة مطبخ وتدابير بيبا. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. اليوم البنات جيتكم بوصفه وصفه تركيه واللي هي تاكوس. تاكوس اللي راه شايع بزاف وداير حاله في الفيسبوك، في اليوتيوب. انا قررت هاد المرة نديرو ان شاء الله معاكم، تستفادوا كامل معايا. لهاد الوصفة لازم هنايا وجدت انا 700 غرام فرينه، مما يعادل 4 كيسان وربع من هاد النوع تاع الكاس اللي يرفد 220 مليلتر. 4 كيسان وربع فرينه. زدت ضفت له نص كاس تاع زيت، شوية ملح، خميره الحلوى والماء دافي. ندير الملح، نزيد paquet تاع خميره الحلوى la levure هكذا، نخلط شوية نواشف ونضيف الزيت، نص كاس تاع الزيت. هنا البنات ما نبسش الفرينة مباشرة، نرمي الماء فوقها ونبدا نطم في العجينة. الماء ما يهمش يكون بارد parce que ماشي خميره تاع الخبز، خميره تاع الحلوى. نطم بشوية العجينة، نروح بالعقل على الماء باش ما تجراليش العجينة، مازال مخصوصة شوية نزيد لها هكذا. نطم كامل هكذا، نطمت معنا العجينة. نحطها في le plan de travail تاعي ونبدا نعجن فيها، ماشي حاجة يعني 3 دقائق، حوالي 3 دقائق برك تكون تتلاصق العجينة، بصح من بعد تمتم طم روحها هكذا. هاي هنا نطمت معنا العجينة. نجيب سنيوه ولا حاجة نحطو فيها، نكونوا دهناها بشوية زيت، ندهن يديا بزيت وندير لوزات شغل تاع المعارك، شوية كبيرين ماشي بزاف كبار. انا هذه جاتني بزاف كبيرة شوية، نقصت لها شوية. نقطعهم لوزات هكذا. هكذا هاي لك هنا انا لوزتهم، خرجوا لي 10 حبات، عفوا 10 حبات. نخليها ترتاح ونعاودو نرجعو. هنايا راهي ارتاحت العجينة معانا. نجيب حبه، ندردر شوية فرينه في le plan de travail تاعي هكذا. نجيب الحلال تاعي ونبدا نحل فيها، نحلها رقيقه ونبازي بزاف على الحواشي باش يتحلوا رقاق. نقلب هكذا، نقعد غير نحل. هكذا كل ما تخصني نحس باللي مخصوصة شوية فرينه هكذا. نعاود نزيد نقلب ونحل مليح العجينة تاعي. من جهة راني دايرة مقلة تيفال تاعي تسخن ونروح نحطها في المقله. هاي ليك هنا راني حطيتها انا في المقله تيفال تاعي. غير تبدا هنا راني موجده الطبق فيه طرشون، غير تبدا دير في النبابل نقلبها هكذا. قاعد نعس فيها، ما خليهاش طيب بزاف parce que كان طيب بزاف تولي يابسة، ما نقدروش من بعد نكملوا الطريقة تاعنا. هاي ليك هكذا لازم تحمار كامل هكذا، دير. نبابل صغار يحمروا. لازم توسعي بالك هنا. هاي ديك هكذا. دوك هنا شوفوا كيفاش كي نطويها تطبق معايا facilement. نديرها مباشرة في الطبق فيه طرشون، هاي ديك تطبق facilement. هذه هي. هامليك خبيزات تاعنا يجوا طرايه، يتطبقوا facilement. voilà هكذا، هذه هي. نجوزو هنا للمكونات الحشو. عندنا هنا صدر تاع دجاج قطع صغير، ملح، les épices تاع شاورما، عكري، فلفل كحل، والكبابه حبيبات كبابه، وشوية 4 مغارف زيت. نروح للمقله تاعي، ندير 4 مغارف زيت كبار هكذا. نجيب الصدر تاع دجاج تاعي اللي قطعته رقيق، نضيفه في الزيت هكذا. ما ندير لا توم لا بصل، parce que les épices تاع الشاورما فيه البصل المرحي غبرة وفيه الثوم المرحيه غبرة. نحرك شوية، خليه يتقلى شوية هكذا، نحرك مليح. ونجيب les épices تاعي ونديرهم كما قلت، الملح، الكبابه، فلفل الكحل، العكري، و les épices تاع شاورما. نخلط المكونات مليح، نحركهم خليهمش يتحرقوا. راني على نار متوسطه هكذا. هنا مطابو معايا. نضيف la crème fraîche، voilà، المغرف الاولى، الثانية، المغرف الثالثة. نزيد طرف تاع fromage blanc، ونزيد fromage râpé، النوع اللي حبيتو. انا درت تاع les sachets، ما كانش عندي ال gruyère، ما كانش عندي الشيدار. هكذا نحرك مليح، نحرك مليح. هكذا هنا كملت، حضرت معنا la farce. نخلوها تبرد شوية، طفيت عليها النار. نروحو دوكا لطريقه التحضير. نجيب الخبز التاكوس هذاك، ندير وريقه شلاضه كنت قطعتها شوية رقيقه، bien sûr la panineuse راهي تسخن. وندير الحشو تاعنا تاع الدجاج، وكنت حضرت بطاطا مقلية قطعتها مربعات، ملحتها شوية ماشي حاجة parce que راني دايرة في الدوزين الملح. ندير شوية تاع بطاطا مقلية les frites قطعتها en dés وقليتها هكذا. نجيب كيتشوب، هذه اختيارية كل واحد واش يحب يدير، انا ولادي يحبوا الكيتشوب درت الكيتشوب. نحاول نغلقها هكذا، ما نلصقش الطرف باش ما تجينيش خشينه، ونحاول نطويها نطبقها هكذا نحكم. وفي هذا الجنب ندخل شوية la farce للداخل، en même temps اني نطبع فيها و même temps اني نغلق. voilà ندير un carré. انا la panineuse تاعي راهي سخنت، ندنيها هكا باش تشوفوا هاي سخونة. نحط التاكوس تاعي هاي ليك هكذا ونغلق عليه هاي ليك، نخليه حتى يحمر وحده. هنا هاوليك طبق التقديم البنات، هنا وطاب معانا جا ما شاء الله، جا يشهي حميمر. هاوليك دوك نقسم حبه معاكم. ها هي. نقسمها تشوفوا كيفاش تجي. جا هشيش، جا ما شاء الله. Il est présentable، مليح للدراري، يهنيك منهم. هاوليك تاكوس تاعنا. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وان شاء الله تجربوها يا ربي. ولا عجبتكم الوصفة ديروا لي j'aime وضغطوا على زر الاشتراك وبقاو على خير.